وصلت معاهم بدرعا يقتلون الطفلة فرح الحمود مشان ذهب، مشان يقدمونها للشياطين. لك طفلة عمرها 2 سنة، يا ما خفتم الله، لك الله لا يوفقكم وين ما رحتم وين ما جيتم. طفلة عمرها 2 يا ول تقدمونها للشياطين، يعني فوق مو عملتكم الجاي فخرت تشركون بالله شرك، تخيلوا. ولا فوقها البارح طالع ابوها شو يقول؟ يقول ريد يلبسون التهمة لطفل عمره 13 سنة بس مشان يطلعون منها. لك العالم مي قشمة، العالم مي مهبلة. لك الله موجود، ولك الله يفضحكم، لك الله سبحانه وتعالى قربان اسمه، ولك يفضحكم والله فضحكم والله. لك طفل عمره 2 يا ما خفتم الله. لك هاي الطفلة شو ذنبها تروح تقدمونها للشياطين مشان ذهب ومشان شغلات جايفة بهالدنيا؟ لك هاي الطفلة شو ذنبها؟ الحين انت معلم احنا كلياتنا نهار نهارين ننسى الموضوع، بس ام المسكينة ابوها اهلها شنو ذنب العالم؟ شنو ذنب هالطفلة المسكينة هذه؟ قال والله شنو؟ والله مشان ذهب قدمناها للشياطين. فوق شوف عملتهم الجايفة يشركون بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله وحسبنا الله ونعم الوكيل. يا أخي وما أعرف ليه من وصلنا بهالدنيا. الله يعين أمها ويعين أبوها أحسن شيء، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وقدر الله ما شاء فعل، والله فضحهم، والله الله سبحانه وتعالى فضحهم.